السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ هانيين؟ نهاركم مبروك. معكم منوعة خديجة ام سلوى. اليوم جيت باغي نشارك معكم ال flan، ال flan بالبيض والحليب. ان شاء الله نوريكم المقادير. عندي هنا 2 معالق ديال السنيده، عندي جوج بودر ديال الكاكاو والحلو، وعندي هنايا جوج بيضات، عندي هنايا واحد الفانيلا، وعندي واحد نصف حليب، وعندي هنايا واحد 40 غرام ديال النشا. غنديرو 40 غرام ديال النشا. المهم غنبدا معكم المقادير. الاول بعدا، هنايا فوق النار هادئة غادي نديرو واحد النصف من هاد الحليب. دابا هاد النص ديال الحليب نسيطو، غادي نديرو النص ديالو هنايا باش يغلى، وملي يغلى غنديرو معاه هذوك 2 معالق ديال الكاكاو، هاد البودر ديال الشوكولات هذا. نخليوه حتى يغلي وغادي نديرو عليه هاد البودر. هنا ملي درنا هاد شوية الحليب يغلى، غنديرو عليه هاد ال poudre cacao هكايا ونخلطو. مع حنا مقبلين على فصل الصيف، كيبغي هادشي تاع المبردات. غنجيبو هاد الاناء هذا وغنفقسو فيه هاد جوج بيضات هادو، نحركوهم مزيان، نطربوهم باش نعاود نوريكم الخليط الثاني. نخلطو غير بالطراب اليدوي مزيان مزيان مزيان. من بعد ما طربناه، ها نتوما طربناه مزيان، شفتوا تيولي مطلوق. وديك الساعة نعاودو نخلطو ثاني المايزينا مع السكر glacé والسنيده ونديرو عليه البيض. ها نتوما غترجعوا معايا وتشوفوا الطريقة. ودابا غنديرو واحد 2 معالق كبار ديال هاد النشا هذا مايزينا، ها هما 2 معالق كبار. غنديرو هنايا السنيده وغنديرو هاد ال vanille، ونخلطو هادشي هذا، نخلطوه مع بعضهم باش نزيدو عليه الباقي اللي باقي، الباقي ديال الحليب خضر. حنا درنا المغلي مع ال poudre cacao، واللي باقي غادي نخلطو به هاد العناصر ديال النشا والسكر سنيده و vanille وال vanille. نخلطو مزيان مزيان. وغنزيد عليهم هاد جوج بيضات اللي طربت. شتي وهاد الحليب اللي غليت مع كاكاو الحلو غنخلطوه حتى هو مع هادشي هذا، نزيدوه عليه حتى هو نخلط. باش نغلوه شوية عاوتاني، نخليوه تاني حيت خلطنا هاد العناصر، غنخوه في كاسرونه ونخليوه شوية يغلى وعاد نحيدوه من فوق البوطه. هنا جبنا هاد الكاسرونه هادي وغادي نشعلو العافية على عافية مهيله بزاف، حيت غنديرو ديك العناصر كلها باش تخلط باش يولي flan، باش كيختار لينا داك الخليط. هانتوما شفتوا وانتوما كتحركوا. هنا البنات ها هو عمرت كاس الاول من بعد ما عقاد لينا ال flan ديالنا، غادي نعمرو الكاس بحال ما هكا. ال flan بالبيض هي هذه احسن لكم من ال flan غبرة، كتجي واحد المذاق واعر. انا هذه هي المولفه كنصاوب ديال ال flan. المهم هنايا غادي نديرو واحد الطاوه فيها الماء بارد وغنحطو وسط منها هاد الكيسان، فهمتوا؟ الطاوه فيها الماء بارد ونحطو وسط منها هاد الكيسان هذا وندخلوه لل congélateur يبرد. من بعد ما يبرد غنزوقوه بالكريمه. يلا حتى ترجعوا معايا. هانتوما البنات هذا هو ال flan اللي شاركت معاكم وزوقته هكايا بالكريمه، ها هي crème chantilly، ودرت فيه هاد ال fruit هذا باش زوقته. دابا حنا في موسم ديال الصيف ان شاء الله يا ربي، لان الوليدات كيبغيو بحال هكايا ال flan، كيبغيو العواصير. ان شاء الله غنشارك معكم كاع العواصير والنكهات اللي فيهم جديدة ان شاء الله يا ربي. المهم هذا ال flan بالحليب والبيض والنشاره. المهم تبعوا الفيديو من الاول للاخر، راه غتشوفوا احسن من هذاك ال flan غبرة، شي حاجة اللي درتها طبيعية، زيد فيه غير داك النشا هو اللي زيد فيه والشوكولاته. المهم مصوب بالبيض والنشا وهذاك كاكاو الحلو. هادشي باش مصايب. ديروا لي اللايكات، abonner، الله يسهل عليكم الله يفرحكم يا ربي العالمين. وهاد العواشر الله يسركم ويسر وليداتكم، ووركوا على ال abonner واللايكات والتعاليق، كتبوا لي وقولوا لي هانتوما جربوا وردوا عليا، كتجي غزاله هاد ال flan هذا. يلا بسلامه عليكم البنات.